خلف الأرقام التي تتداول في الأخبار يقف آلاف الأسرى الفلسطينيين كحقيقة إنسانية مباشرة لقانون ظالم، لا كموضوع نظري للنقاش داخل السجون حيث تتشابه الأيام وتضيق المساحات. يعيش هؤلاء على إيقاع الانتظار، انتظار حكم أو زيارة أو خبر قد يغير مصيرهم بالكامل. بالنسبة لكثيرين منهم لم يعد الأمر مرتبطاً بمدة الاعتقال أو ظروفه، بل بإمكانية أن يتحول الحكم إلى نهاية قاطعة لا رجعة فيها. في هذا السياق تحديداً جاء إقرار الكنيست الإسرائيلي لقانون يتيح تطبيق عقوبة الإعدام ليضع هذه الفئة في صلب الحدث. لم يعد الحديث عن إجراءات قانونية بعيدة، بل عن احتمال مباشر يطال أشخاصاً محددين. تشير تقارير إلى أن نحو 50 أسيراً منهم قد يواجهون خطر الإعدام الفوري بموجب القانون الجديد. هؤلاء ليسوا مجرد أسماء في قوائم، بل أفراد لهم مسارات حياة معقدة وعائلات تتابع أخبارهم بقلق متزايد في ظل واقع بات أكثر غموضاً وقسوة. يمتد القلق إلى ما هو أبعد من هذه الحالات الأولية، إذ يضع القانون بصيغته التي تمنح المحاكم العسكرية صلاحية إصدار أحكام بالإعدام بحق الفلسطينيين المدانين بقتل إسرائيليين. آلاف الأسرى الآخرين ضمن دائرة الخطر، مع وجود ما يقارب 9500 أسير فلسطيني، فإن الإحساس العام داخل السجون وخارجها يتجه نحو مرحلة جديدة تتسم بعدم اليقين، حيث يمكن أن تتغير طبيعة الأحكام بشكل جذري. هذا التحول لا يقتصر على البعد القانوني فقط، بل يعيد تشكيل العلاقة بين الأسير والزمن، فبدل أن يكون الزمن مساراً مفتوحاً لاحتمالات الإفراج أو تخفيف الحكم، يصبح إطاراً ضيقاً قد ينتهي خلال 90 يوماً فقط، وهي المدة التي ينص عليها القانون لتنفيذ حكم الإعدام، مع إمكانية التمديد في ظروف معينة، لكن دون منح المدان حق طلب العفو. هذه التفاصيل وإن بدأت تقنية تحمل أثراً عميقاً على المستوى الإنساني، لأنها تعني أن مساحة الأمل نفسها أصبحت محدودة. إقرار هذا القانون جاء ضمن توجه أوسع للحكومة الائتلافية اليمينية بقيادة بنيامين نتنياهو، واستجابة لضغوط حلفائه، وعلى رأسهم وزير الأمن القومي إيتمار بن غفير، الذي صاغ المشروع ودافع عنه باعتباره أداة ردع. وقد برز هذا التوجه بشكل لافت حتى في الرمزية التي رافقت التصويت، حين ارتدى بن غفير ومؤيدوه دبابيس على شكل حبل المشنقة، في إشارة واضحة إلى طبيعة الرسالة التي أرادوا إيصالها. ورغم أن بعض التعديلات أدخلت على المشروع بعد أن طلب نتنياهو تخفيف بعض بنوده لتجنب ردود فعل دولية غاضبة، فإن جوهر القانون بقي قائماً. فبعد أن كان النص الأصلي يركز على غير الإسرائيليين في الضفة الغربية المدانين بقتل إسرائيليين يهود، جاءت الصيغة المعدلة لتشمل أيضاً إطاراً أوسع في المحاكم المدنية، ينص على السجن المؤبد أو الإعدام لأي شخص يدان بالتسبب عمداً في وفاة شخص بنية إنهاء وجود إسرائيل، وهي صياغة أثارت بدورها مخاوف من اتساع نطاق التطبيق. ردود الفعل على هذا التطور جاء سريعة ومكثفة، فقد أدانت وزارة الخارجية الفلسطينية القانون واعتبرته جريمة وتصعيداً خطيراً، ورأت فيه شرعنة للقتل بدلاً من كونه أداة لتحقيق العدالة. هذا الموقف يعكس رؤية ترى في القانون تهديداً مباشراً لحياة الأسرى وتكريساً لواقع أكثر قسوة. أما على المستوى الدولي فقد عبر عدد من وزراء خارجية الدول الأوروبية من بينها ألمانيا، فرنسا، إيطاليا وبريطانيا عن قلقهم من الطابع التمييزي للقانون، محذرين من أنه قد يقوض التزامات إسرائيل بالمبادئ الديمقراطية. كما أشار خبراء في الأمم المتحدة إلى أن تعريف الإرهاب الوارد في القانون فضفاض، وقد يؤدي إلى تطبيق عقوبة الإعدام في حالات لا تندرج بوضوح ضمن هذا الإطار. في المقابل يواصل مؤيدو القانون الدفاع عنه باعتباره ضرورة أمنية، فقد أكد بن غفير أن عقوبة الإعدام يمكن أن تشكل رادعاً فعالاً يمنع تنفيذ هجمات مميتة أو محاولات خطف تهدف إلى الضغط على إسرائيل لإبرام صفقات تبادل أسرى. هذه الرؤية رغم وضوحها تواجه تشكيكاً من منظمات حقوقية دولية مثل منظمة العفو الدولية، التي تؤكد أنه
أنه لا يوجد دليل على أن عقوبة الإعدام أكثر فاعلية من السجن المؤبد في الحد من الجريمة. داخل إسرائيل نفسها لم يمر القانون دون اعتراضات، فقد حذر خبراء في المؤسسات الأمنية والقانونية من أنه قد يكون غير دستوري وغير فعال، فيما أعلنت جماعات حقوقية نيتها الطعن فيه أمام المحكمة العليا، ما يشير إلى أن الجدل حوله قد يستمر لفترة طويلة. في خلفية كل هذا يبرز التحول التاريخي الذي يمثله القانون، إذ أن إسرائيل كانت قد ألغت عقوبة الإعدام في جرائم القتل منذ عام 1954 ولم تبقي عليها إلا نظرياً في المحاكم العسكرية دون تطبيق فعلي. اليوم يبدو أن هذا الخط الفاصل يعاد رسمه في ظل ظروف سياسية وأمنية مختلفة. وبينما يستمر النقاش حول القانون من زواياه السياسية والقانونية، يبقى أثره الأكثر وضوحاً على أولئك الذين يعيشون نتائجه بشكل مباشر. فداخل السجون، حيث تختزل الحياة في مساحات محدودة، أصبح المستقبل أكثر غموضاً والأسئلة أكثر إلحاحاً في وقت لا تزال فيه الإجابات مفتوحة على احتمالات متعددة.